شكون اللي مول البوليزاريو؟ شكون اللي احتضنها على الاراضي ديالو؟ شكون اللي سلحها؟ شكون اللي جهزها بالصواريخ والدبابات وغيرها من الاليات العسكريه اللي كتفرغ كل ما عندها في ميناء وهران؟ شكون اللي كيمنحها جوازات السفر الدبلوماسيه؟ وشكون اللي كيدفع عليها ثمن تذاكر الطيران في درجه رجال الاعمال والفنادق ذات ال5 نجوم؟ السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته متتبعي قناه بشرى نيوز تي في. اكيد وطبعا المغرب ما غاديش يبقى مكتوب في الايادي، ولكن غيتعامل مع هذه القطيعه اللي جات من طرف واحد من الجزائر بكل دبلوماسيه وهدوء. كيف قلت لكم دائما وسابقا كما كنعرفوا حنا المغاربه اننا ما تهزيناش لهذا الامر هذا. زايد ناقص عندنا بغاو يقطعوا، بغات تستمر العلاقات، ما كنستافدوا منهم والو، ولكن مع ذلك كنبينوا شي امور اللي حتى الشعب الجزائري ما كيعرفهاش في النظام الجزائري الداخلي ديالو اللي به دار هاد البلبله كلها، وكنوريو للعالم الحقيقه ديالهم، بحيث غيجي عمر هلال اللي غادي يكشف عن حقائق خطيره على الجزائر. وقبل ذلك شكرا جزيلا لكل المتتبعين اللي كيدخلوا عندي القناه وتيخليو لي التعليقات الجميله ديالهم واللايك ديالهم. مرحبا بالجدد، وطبعا اللي بغى ينضم للقناه ويعجبو المحتوى ما تنساوش قبل ما تخرجوا تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. اذا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خلال التدخل ديالو للرد على التصريح الغير موفق وطبعا غير لبق واللي ما عندوش حتى شي قيمة وأهمية عندنا، والمليء بالأكاذيب ومعمر بالتلفيقات، الممثل الدائم الجزائر عند الأمم المتحدة سفيان ميموني خلال أشغال الندوة الإقليمية للجنة 24 للمنطقة الكاريبي المنعقدة طبعا دومينيكا في الفترة ما بين 25 و 27 أوت هذا الشهر هذا، استعرض السفير الممثل الدائم للمغرب لدى الأمم المتحدة عمر هلال بأدلة جد موثوق منها ودامغة المسؤولية التاريخية والسياسية والدبلوماسية وكذلك العسكرية والإنسانية للجزائر، طبعا في خلق وإطالة أمد هذا النزاع المصطنع حول الصحراء المغربية. وفي هذا الصدد جدد السفير هلال التأكيد على أنه خلافا لما كيدعيه السفير ديال الجزائر، لم تكن الجزائر أبدا مجرد مراقب في قضية الصحراء المغربية، مؤكدا أن الجزائر كانت منذ البداية طرفا فاعلا في هذا النزاع. ولدعم التأكيدات ديالو غادي يقرأ السفير هلال قدام الحضور واحد الرسالة بعث بها السفير الجزائري الأسبق لدى الأمم المتحدة بتاريخ 19 نوفمبر 1975 إلى الأمين العام للأمم المتحدة، وكانت توزعت آنذاك كوثيقة رسمية لمجلس الأمن أكد فيها الممثل الجزائري بشكل واضح أنه بالإضافة إلى إسبانيا بصفتها سلطة إدارية، فإن الأطراف المعنية والمهتمة بقضية الصحراء هي الجزائر والمغرب وموريتانيا، ولا وجود آنذاك لما يسمى بالبوليزاريو، فرد طبعا ساخر رد به سفير هلال. كيف ما ذكر بأن الجزائر هي من أنشأت البوليزاريو بعد ما أبرز أنه تم إنشاء ما يسمى بالجمهورية الصحراوية الوهمية في فندق جزائري. خاطب السفير الجزائري وكيتساءل شكون اللي مول البوليزاريو؟ شكون اللي احتضنها على الاراضي ديالو؟ شكون اللي سلحها؟ شكون اللي جهزها بالصواريخ والدبابات وغيرها من الاليات العسكريه اللي كتفرغ كل ما عندها في ميناء وهران؟ شكون اللي كيمنحها جوازات السفر الدبلوماسيه؟ وشكون اللي كيدفع عليها ثمن تذاكر الطيران في درجه رجال الاعمال والفنادق ذات ال5 نجوم؟ ماشي هي الجزائر اللي كيقوم بذلك على حساب شعبها وتنميتها الاقتصاديه والاجتماعيه. وغادي يزيد ياكد في السرد ديالو سرد أدلة أخرى كتدين الجزائر لدورها المباشر في مشكل الصحراء المغربية، مستنكرا التورط المباشر للجيش الجزائري في هجمات على المغرب. دعم البوليزاريو سنة 1976 خلال معركتي أمغالا. غادي يذكر كذلك وغيذكر الكل بالمأساة الإنسانية اللي عانى منها مئات المعتقلين المغاربة منذ أكثر من عقدين في سجون الجزائر بتندوف، في انتهاك لأبسط مبادئ القانون الدولي الإنساني، في تنكر تام لروابط القرابة والدم والجوار والإنسانية والتاريخ المشترك للشعبين. وغادي يكشف كذلك وأيضا أنه بناء على أوامر من الجزائر، وكنسطر على الجزائر اللي كتنكر هذه الأمور هذه، خرقات البوليزاريو وقف إطلاق النار منذ نوفمبر اللي فات، موضحا أنه انطلاقا من تندوف تحركت ميليشيات البوليزاريو المسلحة لعرقلة طيلة أكثر من 3 أسابيع معبر القرقارات بين المغرب وموريتانيا،
قبل ما يتحرروا نهائيا من قبل القوات المسلحة الملكية. وفيما كيتعلق بالتورط السياسي المفضوح للجزائر، غادي يوضح وغادي يبين السفير هلال المشاركين في الندوة على مقترح تقاسم الصحراء اللي قدمه الرئيس الجزائري السابق عبد العزيز بوتفليقة في عام 2001 للمبعوث الشخصي الأسبق للأمين العام جيمس بيكر، متنصلا بذلك من التزامه المزعوم بالحق في تقرير المصير، وهو الاقتراح اللي رفضه المغرب بشدة انطلاقا من إيمانه الراسخ بالوحدة الترابية طبعا للصحراء المغربية ووحدة سكان الصحراء المغربية. وفي تفنيده للمزاعم الواهية اللي طرحها ممثل الجزائر بأن قرارات الأمم المتحدة تعترف فقط بطرفين في النزاع الإقليمي حول الصحراء المغربية، غادي يشدد السيد هلال على أن قرارات مجلس الأمن بما في ذلك القرار 2548 الصادر في 30 أكتوبر 2020 ذكرت الجزائر على غرار المغرب 5 مرات على الأقل كطرف معني فاعل في المسار السياسي. وذكر بأن وزراء الخارجية الجزائريين شاركوا شخصيا وبشكل كامل في المائدتين المستديرتين بجنيف في ديسمبر 2018 ومارس 2019، وحذر السفير ميموني بشكل مباشر من أنه إذا استمرت الجزائر في إنكارها خلال استئناف المسار السياسي الذي نأمل أن يتم في الأسابيع المقبلة، وإذا لم تعد الجزائر إلى مقعدها في المائدة المستديرة، فلن يكون هناك مسار سياسي. ونبه السفير هلال من أنه من هذا المنبر كيقول إذا لم يشارك الوزير الجزائري في مسار الموائد المستديرة وفقا للصيغة التي حددتها قرارات مجلس الأمن بذريعة أن بلاده ليست طرفا في النزاع، فعليه تحمل مسؤولية ذلك، مشيرا إلى أنه بالنسبة للمغرب وكذلك بالنسبة لمجلس الأمن فإن الجزائر هي بالفعل طرف فاعل في النزاع الإقليمي حول الصحراء المغربية، إنها كذلك وسوف تبقى كذلك، ومع الجزائر سيتم حل المشكل. فالجماعة الانفصالية المسلحة البوليزاريو ليست سوى أداة في خدمة الأجندة الجزائرية. إذا إلى هنا كان نهاية المحتوى اليوم. كشفت لكم على بعض الحقائق اللي تكلم عليها عمر هلال كتخص الجزائر والعلاقة المباشرة ديالها في الدعم البوليزاريو والأهداف الحقيقية اللي كدعم بها البوليزاريو، باش ما يبقاوش يكذبوا على راسهم ويكذبوا على العالم ويعطيو اتهامات ملفقه وكاذبه للمغرب. اذا اخواني اخواتي متتبعي قناه بشرى نيوز تي في، مرحبا بكم دائما عندي. شكرا جزيلا للدعم ديالكم للقناه، شكرا لتعليقاتكم الجميله، الوفاء ديالكم، الحضور في المواضيع اللي كنطرح لكم وكتفاعلوا معايا فيها بشده، شكرا لللايك ديالكم. بالنسبه للجدد مرحبا بكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. اللي مازال ما اشتركش وعجبوا المحتوى ضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. اذا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، اترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.